ابويا والبشار ما تعبانة، ولا واحد قدر ياخذ مكانه، ولا واحد قدر ياخذ مكانه. يا ناس هيبة وما يسولف انا وانا ما قصر ابوي، ابوي والله ما قصر ابوي، ابوي عمت عينه وعلى مشتاق لك يا ماي عيني يا ابوي. مشتاقين لابوكم لولاها مرت عليكم ايام وسنينها لا شايف ابوك لا قاعد ويا عزيز قلبك. وين الملشوم؟ اسمع ابويا والبشار ما تعبانة، ولا واحد قدر ياخذ مكانه. يا ناس هيبة هيبة ابوي وما يسولف انا وانا انا وانا يا ما قصر ابوي، ابويا ما قصر ابوي، ما قصر ابوي هواي مشكور. اذا نطلب الروح يحطها معانا، زلم سويتنا زلم سويتنا وينحلف بينا ويلي يا ابوي. آخ آخ ابويا يا ماي عيني يا ماي عيني بيتك خلا يا ماي عيني. اي والله يستاهل الابو البكاء. ابويا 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 ننشال ننشال ريت فرد تابوت، ننشال ما ننشال ما يا ابويا، ننشال ريت فرد تابوت تابوت. ابويا والله والله هضيمة تروح زاتوت يا ابويا. تدفن وترجع خالي بيوت ابويا يا ابويا. يتمنون اولاده والله ابويا كون الابو كون الابو يتعوض بمال عوضيته بكل العيال يا ابويا. كوني الابو كون الابو كون الابو. الله الله هاي امنيتك يا الولد. ها كون الابو كون الابو كون الابو كون الابو يتعوض بمال عوضيته بكل العيال. ترى بدون الابو بدون الابو تظل شلة الحال وعلم مشتاق لك يا ماي عين يا ابويا. ماما يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما. شال ابوي، شال ابوي وضيعان ابوي. بويا بويا هاي سنين مرت ماكو بالبيت بالبيت، ويلاه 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 يا ابويا. هاي سنين مريت مريت وحاتم مرت ماكو بالبيت بالبيت، يا شمعة دارنا وبعدك طفى البيت يا ابويا. اخ اخ يمان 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 يمان، كون الهوى يتودى صغات لودي لك جمال محملات. شلون بالله؟ وين الفاقد عزيز؟ وين الفاقد لأم؟ وين الفاقد لأخ؟ اسمع يا من كون الهوى يتودى صغات لودي لك جمال محملات، مرا على قبور المظل. أضاف لنا هالأبيات الشاعر عدي الكعب، اسمه بويا 6 سنين بويا مرت ما شايفينك بالبيت، ولدك فاقدينك. للموت بويا رايدينك رايدينك. شلون بعدها؟ العيد جمع عايدتنا بالضيم يا ابويا عفتنا، من رحي وما ودعتنا. اي والله اسمع اسمع، الفرح من بعدك نسيرت لي شبك ما لقيت. يا رحت لمكانك دوريت ترى بذاك المعاتب عاتبيت. ايش قلت له والله؟ عليك ظهورنا لليوم لليوم محنيها المحنة وياك راحت يا ابو الحنية. اي والله حنين الابو يا ناس. اذا عندك ابو دير بالك على ابوك، ها تشكي له همك، ابويا صار بيا كذا ابويا صار بيا كذا. ها ما عنده ابو شلون والله؟ ايش قد صار لك ما سامع ابويا شلونك، ابويا صار عليك، ابويا وليداتك شلونهم، ابويا تاخرت. ها الله اي والله الله يعين الفاقد لابوها. يا ناس المان الماين روحا واشكي همي، تمنيت ابوي اليوم يمي. امشي واسولف لعلى همي، بويا بويا بعدك طفى البيت يا شمعة دارنا، وبعدك طفى البيت. المن مشتاق لولدها بويا حنيت حنيت القعدات ابونا حيل حنيت. يا ناس ابوي. ابوي ابوي مشتاق لك يا ماي عين يا ابوي. شنو المصيبة بالله؟ ها الله، اسمع اللي فاقد ابوها. آيا بويا يا من يموت ابوك الفرح بيك يموت، والبلوى الكبيرة بشيلة التابوت، بشيلة التابوت. ترى هو الابو هذا الوقت منعوت يا ابويا. الله، اريدك تقول ويا يسمع بويا يا هو يتلقى خطاركم، يا هو يتلقى من يقعد ويا خلافك بعد، من يقعد ويا شلون والله يا ناس تدلل انا تدلل انا تدلل انا شلون ننساه يا ما عين مشتاق لك يا ما عين يا ابويا. ما راح تروح للنجف، ها توقف على قبره، شو تقول له؟ قل له ابوي ابوي يا منكون يا منكون، القبر ينفتح بباب بباب، واشوف انك ايش قبره بقلب الصعاب. أنا يا عزة يا عزة الخوان عازة، خلاف الأخوة أحشى الجنازة، قلبي قلبي قلب الشمشالة وعزازة، يا نور عين يا نور عين مشتاق لك يا نور عين يا أبويا. يا شباب الله اسمع، شباب احنا بويا وقطعت بينا بينا بويا، صار سنين ما مريت بينا يا بويا. بويا اهل العقل الله طلبت هالابياتها، اهل العقل دبوا شفافي زين الزلم بالرمل غافي يا ابويا. أهل العقل ذبايا وشفافي زين الزلم بالرمل غافي، لو أمشي لأرض النجف حافي ما جاز من فضلك ووافي. اي والله الله يعينك والله. بويا وحق شيباتك البيض، الله يرحمه ابو حاتمها، بويا وحق شيباتك البيض ما سد مكانك زلمه تعويض يا ابويا. قد ما بكينا بكينا ولا ولا قد ما بكينا عليك بالباب كل ساعة تبت بابنا تفيض يا ابويا. يا ماي عيني يا ماي عيني ولدك بكى ويا ماي عيني يا ابويا. يا ناس بعيدين، يا اهل النجف عنا بعيدين، لا لبسه وجديد ولا بعيد. لكن اقرا هذه الابيات وطلبت ان اقراها بهذا الطور وبهذا الاسلوب، وانا بخدمتكم ان شاء الله. يمتى تعود يمتى تعود، مو تدري لو بوقت العرك مريوم.